السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل الباستا فلاور او المبروشة. ليها كذا اسم. هنعملها بطريقة سهلة وبسيطة وان شاء الله طريقة ناجحة. هنقول بسم الله ونبدأ مع بعض. عندي هنا نص كوباية من السمنة وعليها ربع كوباية من الزيت. هحط كمان عليها نص كوباية من السكر اللي هو ناعم الحبيبات. وعندنا بيضة هنا واحدة بس. وهحط عليها معلقة خل، معلقة كده صغيرة من الخل. وطبعا هنحط فانيليا. هناخد كل الخليط ده بقى وهنضربه ضربة كويس جدا علشان السكر يسيح معانا، ينعم كده. تقدري تعمليه بالمضرب العادي او تقدري تضربيه بالمضرب الكهرباء طبعا، بس المضرب الكهرباء هيكون اسرع والخليط هيتجانس بسهولة. بفضل اضرب فيها كده لحد ما الخليط كله يختلط مع بعضه. عندي هنا كوبايتين ونص من الدقيق، وعندي معلقة كبيرة من البيكنج باودر، وكمان رشة ملح. هي بالظبط خدت كوبايتين ونص. انا كنت حاطة 3 كوبايات بس طبعا يعني الدقيق بيختلف، انواع الدقيق بتختلف من دقيقة لدقيقة. فهو خد بالظبط كوبايتين ونص من الدقيق. هاخد كده تلت العجينة. هي بتبقى العجينة كده مفرولة وعاملة كده زي العجينة بتاعة البيتي فور بالظبط، بس بتبقى ناشفة شوية. هاخد تلت العجينة كده وهحطها في كيس وهحطها في الفريزر. وهناخد باقي العجينة، هكون دهنة الصينية سمنة. طبعا ليها ممكن تحطيها في قالب، لو ما عندكيش قالب ممكن تعمليها في صينية البسبوسة كده زي ما انا هعملها. وبفرد العجينة بالشكل ده وبعمل لها حافة كده، يعني باخدها كده لفوق علشان لما احط المربى ما تطلعش بره. تقدري تحطي اي حاجة عندك، ممكن تحطي مربى اي نوع مربى، وممكن تحطي شوكولاتة اي نوع انت بقى حباه تقدري تغيري فيها. وبعملها كده بالشوكة علشان العجينة ما تعلاش. وبحط هنا المعتاد ان الناس كلها بتحط مربى المشمش، مربى مشمش. ممكن تحطي فراولة تين زي اللي انت بقى بتحبيه، او ممكن تحطي شوكولاتة نوتيلا بتبقى طعمها جميل برضو. وبوزعها كده. وبجيب بقى العجينة اللي هنا كنت حطاها في الفريزر، وبعدين ببشرها كده بشر كده بالمبشرة، ناعم او خشن. المهم توزعي على كل الصينية، تبقى كل العجينة متوزعة عليها، ما تسيبيش حتة فاضية. انا عاملاها بشكل تاني، هسيب لكم برضو الفيديو بتاعها في الوصف او في اخر الفيديو، وبتطلع بالشكل ده. انا كنت هقطعها قدامكم بس للأسف اللقطة دي راحت. طعمها حلو جدا ومقرمش، يا رب تعجبكم.